ابدا، ولا حتى تليفون. اضعف الايمان، مو من راى منكم منكر استطاع ان يغير بيده فليعمل، او بلسانه او بقلبه. حتى اضعف الايمان هذا التليفون اللي بامكانك يعني صديق تخابره، اجعله صديق، عرفت؟ هم صديق هم ما اعرف. انا السؤال هو مو اللي توجه، هذا توجه للاخر. يعني انا لا زلت الى الان اوصل كل المناسبات والفواتح، عرفت؟ يعني انا ما قاطع، هذا السؤال مو اللي يوجه للاخر. يابا ليش ما توصل؟ ما اعرف والله. احنا اذا اني مثل فاتحة والدي، هذا جاسم مسعد غضوف، هذا قرمه من قرم شعب وشيخ واساس، وهذا التاريخ، عرفت؟ يعني احدهم يجي بفاتحة قريبه من عندنا، والرجل اللي وياه كان وجا قال لنا، قال فلان كان هنا، قال والله ما لحق لان انا وراي اروح الحج. قال له بس الشارع وهذا جاسم مسعد غضوم، قال له بعدين عود غير يوم وراح. ما اعرف والله. فهو الاخر بس يعتب علي اني، العتب بس يعتب علي. شيخ عبد العال ما يجينا المناسبات. اولا انا مو شيخ مال فواتح. الفاتحة قدر تعلق الامر، هذا واجب. الان احنا كانت الفاتحة قبل تظل حتى 10 ايام وحتى 7 ايام و3 ايام، واقتصرت هسه على 24 ساعة، او مو 24 ساعة، بعد الظهر بحسينيات يمكن 4 ساعات وتنتهي، عرفت؟ زين انت ما تلحق، انا غير محافظة، انا يراد لي يعني مثل ما يقول.